السلام عليكم اخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم شوية من بزاف الجديد ديال البيجامات عن الاخ حميد بيجاما اللي كاين في السوق النموذجي بمدينة خريبكه. رقم المحل ديالو 312، واللي بغى يعرف الجديد ويعرف الاثمنه دخلوا عنده ال compte ديالو تيك توك حميد بيجاما 312. صراحة عنده موديلات كيحمقوا ولوينات، لونين السيك في لون وبجميع القياسات. كنتمنى الناس ديال مدينة خريبكه والنواحي يزوروا هذا المحل وما غاديش تندموا. كنتمنى هاد شوية اللي بارطاجيت معكم يعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايكات ومن les commentaires وال partage مع العائلة ديالكم. ما نطولش عليكم، نخليكم مع متابعه الفيديو.